اهلا وسهلا بيك يا صديقي في حلقة مميزة جدا جدا، فيها هنعرف مميزات وامكانيات وسط الميدان الرائع احمد القندوسي المنضم حديثا للنادي الاهلي. طبعا النادي الاهلي اعلن بشكل رسمي انضمام القندوسي لمدة 4 سنين ونص زي ما وضح امامكم في الصورة. ومن قبلها ب5 دقائق بالظبط نادي وفاق سطيف اعلن ان احمد القندوسي متواجد في النادي الاهلي. فعايزين نعرف بقى امكانيات القندوسي في نص الملعب، وهل دي فعلا اخر صفقة للنادي الاهلي قبل كاس العالم، ولا في كلام تاني عن مهاجم تحت السن لسه هنتكلم عنه في فيديوهات جاية قبل كاس العالم. خلينا ندخل في المهم وفي امكانيات اللاعب وفي ارقامه وفي احصائياته المميزه جدا خلال الموسم ده والمواسم اللي فاتت. النادي الاهلي كان حاطط عينه على القندوسي من اكتر من سنتين، واصلا احنا عاملين عنه فيديو قبل كده، يا ريت تشوفوا من الايه اللي هتظهر حالا في كلام مختلف عن اللاعب لو عايز تعرف اللاعب اكتر واكتر واكتر. في الفيديو ده هنعرف امكانيات اللاعب وقدراته العاليه جدا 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 في وسط الميدان زي ما انتم شايفين. طبعا احمد القندوسي من مواليد 1999، يعني عمره 23 سنه، بيلعب في نادي وفاق سطيف من صغره. طبعا احصائياته ممتازه جدا خلال المواسم اللي قضاها مع وفاق سطيف. فطبعا بدأ مع وفاق سطيف في 2018 2019، لعب معهم 5 مباريات لم يسجل ولم يصنع. بعد كده بقي افضل في الموسم اللي بعده 2020 2021، لعب 33 مباراة او 34 مباراة، سجل 10 اهداف وكمان صنع اهداف كتير جدا جدا. في 2021 2022 لعب 29 مباراة وسجل 6 اهداف. خلي بالكم ده لاعب وسط ملعب بيتقدم، يعني بيحضر اللعب وبيبني هجمات، وكونه ان هو لاعب وسط ميدان لسه سنه صغير بيسجل الاهداف دي، فتعرف انه لاعب ذو امكانيات عالميه جدا جدا. وطبعا هو احد افضل اللعيبه في نص الملعب في الجزائر حاليا. طبعا الموسم الحالي موسم متفجر لاحمد القندوسي، لعب 11 مباراه سجل 8 اهداف وحصل على انذارين. المؤشر بتاع القندوسي بيثبت لك ان هو لاعب متطور جدا جدا في نص الملعب، لاعب مهاري عالي جدا جدا زي ما انت شايف، وامكانياته ما شاء الله عليه. وطبعا للعلم بالشيء نادي الزمالك حاول بشكل كبير ضم اللاعب بشكل كبير. النادي الزمالك كان هيحصل على اللاعب، ولكن دخول النادي الاهلي في الصفقه انهت كل شيء، لان القندوسي فضل الانضمام للنادي الاهلي. وحاجه طريفه كده ان نادي الزمالك بدأ مفاوضات مع القندوسي عشان يعوض مروان عطيه اللي هو لاعب النادي الاهلي. يعني النادي الاهلي خد لاعبين من نادي الزمالك في مركز واحد. فبس يا صديقي، امكانيات اللاعب وقدراته التهديفيه العاليه جدا على لاعب في نص الملعب. احنا عندنا لاعب نص الملعب كبار او جدا، وعمرو السولية لاعب عالمي، ولكن بيسجل هدف هدفين 5 اهداف على الاكثر 5 اهداف في الموسم. ولكن احمد القندوسي الموسم ده 11 مباراه 8 اهداف. زي ما انتم شايفين لاعب بيكمل، لاعب كورته هاديه جدا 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 في ال18 واشول عالمي بصراحه. فطبعا انت قدامك مهارات اللاعب وقدراته، زي ما انت شايف قدراته ممتازه، بيعرف يحضر بشكل كبير جدا، والناحيه التهديفيه عنده كويسه جدا. اللاعب وسط ميدان لسه عنده 23 سنه، فالكل متنبأ له ان هو يكون مستقبل نص الملعب في النادي الاهلي، وكمان لمنتخب الجزائر هي صعبه جدا. فطبعا القندوسي زي ما انتم شايفين ماكينة تحضير، ماكينة مهارات في نص الملعب، في شبه من إمام عاشور لاعب نادي الزمالك في الجارية واللعبة، ولكن هو لاعب أشول مهاري جدا في نص الملعب، إمكانياته جبارة زي ما انتم شايفين. طبعا في التحضير في الاستلام في التسليم لاعب ممتاز. فالنادي الأهلي خلاص خلص اللاعب أحمد القندوسي بشكل رسمي ولمدة 4 سنين. فيا ريت يا صاحبي تقول لي رأيك في الصفقة، وهل فعلا النادي الأهلي عايز او هيقدر ان هو يجيب مهاجم تاني زي ما بعض الاخبار بتؤكد ان النادي الاهلي دخل في صفقات قويه جدا عشان يدعم في راس الحربة قبل كاس العالم. ركز، قبل كاس العالم. هتقول لي القندوسي جه سد اللاعب اللي هو هيجي في النادي الاهلي، هقول لك ان النادي الاهلي بيفكر ان هو يتعاقد مع لاعب مهاجم اجنبي يكون قوي ولكن تحت السن. هي صعبه شويه، والنادي الاهلي كان حاطط عينه على جاكسون موليكا وعلى لاعيبه تانية كتير، ولكن الدنيا وقفت خلاص وتم التعاقد مع اللاعب احمد القندوسي. طبعا احمد القندوسي لاعب عالمي زي ما انتم شايفين، والاهلي سعى اكتر من مره ان هو يتعاقد مع احمد القندوسي نجم وفاق سطيف. فبس يا صديقي، كل حاجه عن اللاعب قلناها لكم، مهاراته وامكانياته وارقامه الجباره خلال الموسم ده. فيا صاحبي تعمل لايك واشتراك، واستنى الفيديوهات الجايه، والسلام.